كانوا يضغطون بحذر بمثقاب حجري حد على سنك المؤلم، وباستخدام قوس صغير لتحريك الحجر. كانوا يبدأون ببطء فيكشطوا التسوس ليصنعوا ثقبا في السن، ومن دون أي مسكنات كانت ستشعر بكل حركة طحن بينما يحفر المثقاب أعمق فأعمق داخل السن. وبعد أن يصبح الثقب كبيرا بما يكفي، كانوا يزيلون بعناية كل اللب المتعفن من السن، متخلصين من التجويف.